السلام عليكم طلاب وطالبات الرابع إعدادي. يا رب ماما تكونون بخير وصحة وسلامة. اليوم ماما راح نبلش بالحمامة. بعد ما خلصنا السمكة راح نبلش بالكائنات اللي تعيش في البر وكيفية التكيف اللي تقوم به هذه الكائنات على مود تستطيع أن تعيش بالبر. وكمثال للحيوانات أو الكائنات اللي تعيش في البر هي الحمامة. بالبداية خلينا نشوف الطيور شو راح تتكيف للمعيشة في البر. أولا يقول الطيور هي من الفقريات ماما الجميلة المتنوعة. يوجد حوالي 9000 نوع من الطيور موزعة على كل بقاع العالم، وهي تكون عددها أكثر من الفقريات الأخرى. عدا الأسماك، إحنا الأسماك تذكرون قلنا ماما 4000 نوع وأكثر أكو. هنا عندنا الطيور حوالي 9000 نوع. تمتاز بأنها منتشرة، موجودة في الغابات وفي الصحاري، في الجبال والبراري، وفوق جميع المحيطات أكو بعض الطيور المائية. الظاهرة اللي يتميز الطيور عن باقي الحيوانات هي وجود الريش. الحيوان الوحيد اللي يكون جسمه مغطى بالريش هي الطيور. فموجودة في حيوان، في أي حيوان معناه هو طائر. أي حيوان نشوفه مغطى بالريش فيعتبر أنه طائر. وافتقاد الحيوان للريش يدل على أنه ليس طائر. إذا بالامتحان نقول شنو هو الدليل اللي إحنا نعرف بأن هذا الحيوان من الطيور، نلاحظ بأنه يكون مغطى معه بالريش، وإذا يكون فاقد للريش فهو ليس من مجموعة الطيور، فهي تعتبر صفة نميز بها الطيور عن باقي الحيوانات. الصفة الثانية ماما وهي إمكانية الطيور في الطيران. هاي الإمكانية بالطيران جعلتها عندها تكيفات خاصة لعملية الطيران. شو من قلنا بالسمكة بأن السمكة عندها تكيفات تساعدها بأن تندفع بالمي. جسمها قلنا مغزلي يقلل عملية الاحتكاك، عندها الزعانف اللي تدفعها، عندها الخط الجانبي يساعدها على الإحساس. كلها ماما ساعدت السمكة على السباحة. نفس الطريقة الطير ماما عنده تكيفات تركيبية. شنو هي هاي ماما التكيفات؟ عنده أولا أجنحة تدعمه وتدفعه. شلون السمكة عندها زعانف، الطير عنده أجنحة. اثنين، يكون عظامه خفيفة ومجوفة. خفيفة نعرفها، مجوفة يعني شنو؟ يعني ماما تركيبها من الداخل يكون مجوف فارغ على مود يخفف العظم. وجهازها التنفس يكون فعال بصورة كبيرة كي يساعدها في عملية الطيران، ويساعدها أن تقوم بفعالياتها الأيضية اللازمة للطيران. جهازها الهضمي يتعامل مع الغذاء الغني بالطاقة، يعني جهازها يأكل الأغذية اللي تعطيها طاقة عم تساعدها على الطيران. جهاز دورانها ضغطه يكون مرتفع. أما الجهاز العصبي يكون متطور، وأعضاء الحس مالتها تكون أيضا متطورة على مود تستطيع بأن تجابه المشاكل المعقدة في الطيران. هسه عرفنا شلون الحمامة صفاتها أو ما هي تكيفات. يعني إذا يجينا سؤال عدة تكيفات الطير للطيران، راح نعرف هذه النقاط ماما هي تكيفاتها ماما للطير. نجي نشوف هسه الصفات العامة للطيور. مثل ما قلنا الصفات العامة للأسماك، يعني هاي كل الطيور عندها هاي الصفات. بعدين ناخذ الحمامة. نجي نشوف أول صفة، الجسم عادة يكون مغزلي الشكل. جسم ماما الطير يكون مغزلي شكل، لاحظوا يكون مغزلي الشكل، وينقسم إلى 4 أقسام. بالسمكة قلنا 3 أقسام اللي هي كانت الرأس والجذع والذيل. هنا عندها رأس وعنق وجذع والذيل. وعادة يكون العنق يكون طويل. من مميزات الطير بأن عندها عنق طويل، هذا الرأس، هذا العنق، هذا الجذع، ثم الذيل. وعندها هاي المنطقة العنق تكون طويلة بشكل مناسب على مود يساعدها على توازن الجسم وجمع الغذاء. إذا بالامتحان يقول لك علل ليش يابا عنقها طويل، أولا على مود يحفظ توازنها ويجمع الغذاء.
الجسم يغطيه الريش والحراشف في الأرجل. الجسم هذا مغطى بالريش، والحراشف القدم مالتها الأرجل ماما مغطاة بالحراشف. والجلد يكون رقيقا في المناطق اللي بيها ريش، ويتكون ماما من الجلد مالتها من البشرة والأدمة. الأطراف مزدوجة. يعني شنو أطراف مزدوجة؟ يعني عندها زوج أمامي وآخر خلفي. زوج أمامي اللي هو الجناحات، وزوج خلفي اللي هي الأرجل مالتها. وتتحور الأطراف الأمامية إلى أجنحة. إحنا الإنسان عندنا أطراف أمامية اليد، والأطراف الخلفية الأرجل. هي أطرافها الأمامية مو اليد الجناح، وعندها أطراف خلفية اللي هي الأرجل. الأجنحة تساعدها في عملية الطيران، وتختلف وظيفة الأطراف الخلفية فهي تساعدها. يعني شنو فائدة الأطراف مالتها؟ أول شي تساعدها في الهبوط، 2 تساعدها في عملية المشي، 3 تساعدها في العوم، 4 والقدم تكون مزودة ب4 أصابع، 3 أمامية والإصبع الرابع إلى الخلف. يعني هاي الرجل مالتها تكون ماما 3 إلى الأمام و1 إلى الخلف. رابعا الهيكل كامل التعظم. يعني هيكلها من الرأس إلى النهاية كله عبارة عن عظام. الكبيرة تكون مجوفة، وعظام الجمجمة ملتحمة، وتميل الفقرات أيضا إلى الالتحام، وهي تكيفات على مود تساعدها في عملية الطيران. جمجمتها عظامها ملتحم، والفقرات أيضا. يعني شنو ملتحم؟ يعني وحدة مرتبطة باللخ. يتم التنفس بواسطة الرئات، والتي يتصل بها عدد من الأكياس الهوائية لمساعدتها على المساعدة على أن تتمدد، وتساعدها في عملية الطيران. جهازها العصبي كامل، قلنا هذا واحد من التكيفات عم تساعدها في الطيران، وعندها أعصاب قحفية. تمتاز بأنها تكون ثابتة الحرارة. احنا متعلمين الثدييات تكون ثابتة الحرارة. جهاز دورانها يتكون من 4 ردهات. بالسمكة قلنا يتكون من ردهتين، والأذين بتركيب غشائي مبين كأنه فاصلة، بينما هو يتكون بس من أذين وبطين. ناي يتكون من 4 ردهات، يعني قريب إلى الإنسان، من أذينين وبطينين. وعدها ماما أوعية دموية شريانية وريدية. عدها أوعية الدموية اللي هي عبارة عن الشرايين والأوردة. جهازها الإبرازي يمتاز بأنه يتكون من الكلى البعدية مفصصة، الكلى مالتها مفصصة، وتتكون من 3 فصوص، وعدها حالب، وما عدها مثانة بولية. هاي المثانة البولية بعدين راح نعرفها ماما، وحدة من التكيفات. سبحان الله بأن الله خلق الحمامة عدها أعضاء فاقدتها على مود تخفف من وزنها. الأجناس تكون منفصلة، يعني ذكر وأنثى، والإخصاب داخلي، عكس ماما السمكة. السمكة صح كانت الأجناس منفصلة، بس إخصابها كان خارجي. تذكرون من قلنا الذكر بجهة والأنثى بجهة يضعون بيوضهم؟ لا، هاي ماما عندها ذكر وأنثى، فالإخصاب مالتها يكون داخلي. هاي كصفات عامة للطيور. نيجي خلينا نشوف شو راح نوصف الحمامة. لاحظ ماما بأنه الحمامة من أنواع الطيور اللي الله سبحانه وتعالى صممها وأعطاها مواصفات تساعدها ماما بأن على الطيران. فلذلك استطاعت أن تبقى بالهواء، وعندها تكيفات خاصة. قلنا على مود تستطيع أن تعيش أو تطير وتتكيف للطيران. من هذه الطيور اللي الله أعطاها الصفات والتكيفات هي الحمامة، حيث تمتاز بأنها عندها قوة ماما وتقلل وزنها. الله منطيها قوة عم تساعدها بالطيران ومقلل وزنها. لذلك فهي تشبه صنع الطائرة. بعد طائرة ماما تكون قوية وخفيفة الوزن بالطيران، عم تستطيع الطيران. نفس الشيء الطير تصميمه مثل الطائرة. راح نشوف الحمامة وأجزائها ما راح تتكون. ناخذ أولا ماما رأس الحمامة. رأس الحمامة يكون جيد التكوين، توجد في مقدمته فتحة الفم، والتي تؤطر بالمنقار الذي يكون قصير في الحمامة. طبعا المنقار قصير في الحمامة لأن الحمامة تأكل حبوب، فهو نوع من أنواع التكيف للغذاء. وهو يمتاز بأنه يمثل فكين ويحاط بغلاف متقرن. خلينا نشوفها ماما. هاي هي الرأس،
يمتاز بأنها عندها ماما الفم مالتها مغطى بالمنقار، وهو بمثابة الفك العلوي والسفلي، ويمتاز بأنه محاط بغلاف متقرن عند قاعدة المنقار، ومن جهته الظهرية منطقة جلدية متقرنة تغطي المنخر تسمى بالقير. لاحظ ماما، هاي عند قطعة جلدية بالجهة الخلفية من المنقار، هذا المنقار هاي الجهة الخلفية مالته عند قطعة جلدية تغطي تسمى بالقير. هاي هي القير. إذا أقول لك عرف القير ماما، هي عبارة عن قطعة جلدية تقع في نهاية المنقار وتغطي الفتحة المنخر الخارجية. نلاحظ العينين تقع على جانبي الرأس، وكل عين مزودة بجفن علوي وآخر سفلي، وعندها غشاء رامز شفاف. لاحظ العين تقع على جانبي الرأس، عندها جفن علوي وجفن سفلي وجفن ثالث يكون شفاف ورامش ينشأ من الزاوية الداخلية للعين. هذا الغشاء الرامش خلينا نشوف شنو وظيفته، الوظيفة مالته أو الأهمية مالته. يقول يساعد على حماية العين من الرياح وما تحمله أثناء الطيران، فهو تكيف تركيبي يساعد تمارس فيها الحمامة نشاطها. أوصف لكم إياها ماما. هذا الغشاء الرامش شايف اللي يصعد بالماطور يلبس مناظر عم يحمي عينه من الغبار من القطع اللي موجودة بالهواء على مود لا تتأذى العين. نفس التشبيه بأن الحمامة سبحان الله خالق لها جفن رامش ماما يحميها للعين أثناء الطيران. وعندنا فتحة الإذن الخارجية تقع خلف العين ومغطاة بالريش، والإذن الخارجية عديمة الصيوان. خلينا نشوفها. هاي ماما عنده إذن خارجية مغطاة بالريش، هاي هنا ريش، ما عندها صيوان، ما عندها صيوان الإذن مثلنا، ما عندها هذا الصيوان الإذن، ما عندها، مغطاة بالريش. هاي الرأس، مميزات الرأس سهلة. ثانيا نشوف العنق. يمتد العنق من يربط الحافة القفوية للرأس حتى بداية الجذع. هذا الرأس عفوا العنق يبدي من المنطقة القفوية حتى بداية الجذع. هذا ماما العنق أو الرقبة مالتها حتى بداية الجذع، وهو قصير نسبيا في الحمامة مقارنة بكثير من الطيور. قلنا بالصفات العامة للطيور يمتاز العنق بأنه يكون طويل يساعدها في التغذية وتكيف الطيران، بينما بالحمامة لا، العنق يكون قصير. يمتاز الجذع. ثالثا الجذع في الحمامة هو أكبر أجزاء الجسم، يبدي من نهاية العنق إلى بداية الذيل. خلينا نشوفها وين. يبدي من بداية العنق إلى بداية الذيل، هذا الجذع مالته. يمتاز بأنه يتكون من منطقة صدرية، هذا الجذع منطقة صدرية وأخرى بطنية، يعني جذعها مقسوم إلى قسمين، صدري وبطني. نلاحظ الجذع عنده زوجان من الأطراف، الأمامي محور إلى الأجنحة ليساعدها في الطيران، أما الخلفي يمتاز بأنه يكون عادة مغطاة بالحراشف. إنها بالصفات العامة هاي الحراشف ماما. والأصابع قلنا عرفنا بين أصابعها 3 إلى الأمام و1 إلى الخلف، هذا الخلفي اللي هو يسمى بالإبهام. آخر منطقة اللي هي الذيل. يمتاز الذيل ماما بأنه يكون قصير في الحمامة ومغطى بالريش، هذا هو الذيل، يكون قصير ومغطى بالريش. فتحة المجمع هي الفتحة المشتركة. شو فتحة مشتركة؟ هنا ماما عندها فتحة المجمع، هاي فتحة المجمع مشتركة بين جهاز الإخراج أو الإبراز وبين الجهاز التناسلي، تقع على السطح السفلي بين نهاية الجذع والذنب، بين نهاية الذنب ماما بين نهاية الجذع وبداية الذنب، هنا تكون فتحة المخرج. والذيل يكون قصير وهو تمثل تركيب ليساعدها على الطيران. عند منطقة الذيل هنا عندنا فقرة ماخذيها طبعا من زمان ماما واحنا من الابتدائي. عند منطقة الذيل عند غدة دهنية تسمى بالغدة الدبرية، يستخدمها الطائر لتزييد جسمه. هاي الغدة ماما الدبرية سبحان الله تفرز دهن. هاي الغدة بنهاية الذيل عندها تفرز دهن، تعمل على يدهن الطير جسمه كله بالدهن. ليش يفرز
دهن على جسمه، على مود من تمطر الدنيا أو مثلا يتبلل الطير ما يثقل وزنه. الزيت طبعا ماما ما يتصل شلون ما يلتصق به المي زين، لذلك على مود ما يتبلل الريش مالتها ولا يصير ثقيلة وتوقع وما تستطيع الطيران. فعندها هاي الغدة الدبرية اللي تقع ماما في نهاية أو عند منطقة الذيل، اللي تساعد في حماية أو تمنع التصاق قطرات الماء بجسم وريش ريش الطير، لذلك تساعدها في الطيران حتى وإن كان الجو مثل ممطر. إذا بالامتحان نقول علل وجود الغدة الدبرية أو نقول عرفها أو أين موقعها، ما بها أي مشكلة وسهلة. ناخذ الموضوع للحمامة اللي هو الريش. نشوف شنو هو الريش. يقول الريش هو عبارة عن تراكيب ماما خفيفة جدا في وزنها، خفيفة جدا. هذا التعريف الريش اللي هو عبارة عن تراكيب خفيفة جدا في وزنها ومثبتة وقوية في بنائها، والريش على أنواع في الطيور. خلينا نشوف. طبعا ماما هذا الرسم مطلوب منكم طبعا، وهاي الحمامة هم مطلوب الرسم مالتها. خلينا نشوف أنواع الريش. أول واحد اللي هو الريش الخيطي أو الشعري، وهو عبارة عن ريش نحيف يشبه الشعر، ويكون توزيعه مبعثرا فوق سطح الجسم بين الريش المحيطي. ويمتاز هاي الريشة بأنه مكونة من قصبة وساق طويل. خلينا نشوفها وين الريش المحيطي ماما. هذا الريش يتكون من قصبة وساق، هاي ماما قصبة وساق طويل خيطي وخيوط، تكون ماما هي عبارة عن مجموعة من الخيوط أو الخويطات. العفو، خيوط ويكون خالي من الخويطات. أما ريش الزغب هذا ماما خلينا نشوف ريش الزغب هذا العفو، يكون ريش الزغب ماما موجود بالصغار مالت الحمام. خلينا نشوفه. يتكون هذا من نوع من قصبة قصيرة، هاي القصبة القصيرة أولا، ويمتاز بأنه خيوطة كثيرة وفيها خويطات، والخيوط الريشة وخويطاتها تكون مبعثرة مثل المخربطة، ما مرتبة مثل هذا المحيطي. وينعدم هذا النوع بالبالغ، موجود فقط في الصغار الريش المحيطي القصبي. خلينا نشوفه. يمتاز هذا النوع بأنه مميز في كل ريشة ساق قوي وخيوط وخيطات ترتبط بكلاليب، وهو أكبر أنواع الريش وحسب موقعه إلى عدة أنواع. أولا عندنا ريش الجناح اللي يسموه ريش الطيران، يمتاز نص الخلفي من أعرض من النص الأمامي، وكل جناح بالحمامة عنده 23 ريشة بالجناح، 11 منها أمامية تسموها بالأوائل أو القوادم، وعندها 12 تقع على الزند وتدعى بالثواني. النوع الآخر من الريش يسمى بالريش الذيل، هذا أو الريش القصبي، يوجد حول الدبر يعني وين الخلايا الدبرية اللي قلنا تفرز الدهن، يعني بالنهاية تمتاز بأنها تكون 12 ريشة تترتب على شكل نصف دائرة هيجي 12 ريشة، ويعمل مثل هذا ريش الذيل تساعدها ككابح، يعني شلون الجير أو العفو البريك اللي يساعدها عند النزول وعلى الاستدارة الجانبية والعمودية. آخر شي الريش المغطى، موجود هذا نوع آخر من الريش القصبي، صغير الحجم، خويطاته غير جيدة. هذا النوع يغطي كل أنحاء الجسم. لهنا ماما اليوم ينتهي درسنا اللي أخذنا بيه ماما الصفات العامة للطيور، وعرفنا أيضا التركيب الداخل العفو تركيب الريش، وعرفنا الغدة الدبرية، وعرفنا التكوين ماما جسمها أو مظهرها الخارجي للحمامة. بالدرس القادم إن شاء الله نبلش بأجهزة الحمامة، ناخذ جهاز ونعرف الأهم من مكونات
اللي يتكون منها الجهاز. أشوفكم إن شاء الله ماما بخير وسلامة، وإن شاء الله تقرون الموضوع ويكون سهل وبسيط عليكم، وأشوفكم بخير.